انجح صفقة عملها ريال مدريد في اخر 15 سنة، اقول لكم منو؟ اتخيلوا معي، خمنوا بس منو؟ بنزيما؟ لا. كريستيانو رونالدو؟ لا. جاريث بيل؟ لا برضه. لوكا مودريتش؟ لا. فينيسيوس؟ لا برضه. امبابي؟ لا. طيب منو؟ جود بيلينغهام؟ لا. انا اقول لكم منو؟ الحكم. الحكم هو انجح صفقة عملها ريال مدريد في اخر 15 سنة. واي زول ما يوافقني الراي وعنده شك في الكلام ده، خليه يرجع مباريات ريال مدريد وامسكها عليه من اول دوري فاز بها ريال مدريد تقريبا 2013، البطولات الورا دي خليها بس، انا من اخر 15، من 2013 وتعال ليه اخر بطوله فاز بها ريال مدريد، وشوف كلامي ده هل انا صادق ولا لا. يعني عيد المباريات، عيد اللقطات، عيد معارف بايرن ميونخ، بروسيا دورتموند، يوفنتوس، ليفربول، ما عارف اي مباراة، ما في مباراة في دوري ابطال اوروبا، خصوصا في مباريات خروج المغلوب، والا ريال مدريد او الحكم كان له يد مساعد لفريق ريال مدريد، سواء كان بقرار صالح ريال مدريد او قرار ضد الفريق اللي بيلعب امام ريال مدريد لغاية اخر بطوله انت فزتها. وانا لو غلطان تعال قول لي غلطان. اكثر فريق استفاد في اخر 10 او 15 سنة من التحكيم في دوري ابطال اوروبا هو ريال مدريد، ولولا التحكيم اخر 5 بطولات كان فزت لقب واحد، او كان ما تفوز، هذا كان ما بتفوز الا بالحكام.